مناصر من نوع خاص. خيرنا لكم احمد احد الانصار الاوفياء الفريق سريع غليزان واللي يحبوه كثير الانصار وكذلك لاعبي فريق سريع غليزان، ونشوفوا كذلك الطريقة التشجيعيه تاعو الخاصة نقولوا الفريدة من نوعها. ما نطولش عليكم، نروحوا نشوفوا احمد في ركن مناصر من نوع خاص، تابعوا معنا. احمد مناصر كل مناصرين من سريع غليزان، يحب الفريق وتربى يعني ملي كان صغير ويحب الفريق، يعني الحمد لله يعني الناس كاع تعرفنا ونعرفوا كاع بعضنا بعض والحمد لله. يعني وليد غليزان زدنا هنايا، كبرنا هنايا، قرينا هنايا، يعني احنا ولاد الخضراء، احنا نحبوا الخضراء ولاد الخضراء. احنا كبرنا هنايا وعشنا هنايا وتربينا على الفرقة هذه، يعني سوفرينا معها ملي طلعنا من 86 وحنا معاها حتى لدوكا، يعني قاسينا، لعبنا في قسم الهواة، لعبنا في القسم الثاني والحمد لله بعد 25 سنة يعني رجعنا مع قسم الكبار، يعني حاجة مليحة لينا وحاجه مليحة لانصار السريع غليزان، يعني اللي من ذهب. يطلع ويدير الروتريه براسه يماركي. طلعوا يعني نشفى كنت صغير، كنت نقرا في المسيد وهربت من المسيد ونشفى لها يعني مقابله تاعي، يعني نشفى لها يعني في القسم الوطني الاول، يعني هنا في ملعب زريبه، هنا الملعب تاعنا قديم. يعني تما كنت صغير ودخلني بابا معاه، يعني هربت من المسيد ودخلني بابا معاه، بابا هو اللي دخلني معاه. يعني من تما بدات المسيرة تاعي لحب كره القدم. اجمل الذكريات اللي ما ننساهاش في مدينة غليزان يعني هي عندما يعني احتلينا المرتبة الثالثة وشرفنا الكره الجزائرية في منافسه افريقية، يعني مهما كان يعني الانهزام تاعنا كان مر في رمضان انا ذاك مع فريق تونسي، يعني كان ذلك اجمل يعني موسم فوته في حياتي mais كلاسينا troisième. يعني كلمة تاع سريع غليزان RCR يعني هي دم وقلب والعرق، يعني فيها ثلاث حروف RCR، يعني دم وقلب وروح، يعني نحبوها ونبغوها من قلبنا. يعني ما راك تشوف يعني الجمهور الملعب كيما هذا يوميا كل ماتش يتعمر مهما كانت النتيجة سلبية ومهما يعني المشاكل تاع الادارة ومشاكل تاع l'équipe وكاع، mais الحمد لله نديبلاصو معاها، نحبوها من القلب الله غالب، يعني حب الفريق يعني الى الجنون. الهدف تاعنا يعني من هذا الموسم هذا يعني نضمنوا البقاء ونحسنوا النتائج الايجابية ونحطوا يعني كيما نقول لك مرتبه مشرفة يا بنبنوا فريق العام الجاي ان شاء الله بنلعبوا المراتب الاولى ان شاء الله. وعواد. قاع اللي كوتي. بني خلو. الحمد لله يا ربي عندنا انصار اوفياء ويحبوا الفريق، وحنا نطلبوا من الانصار يدعموا الفريق ويكونوا مع الفريق، خاطر الفريق هذا تاعنا حنا RCR، خاطر حنا ولاد غيليزان، حنا نحبوا الفريق، خاطر هادو كاع يروحوا، entraîneur يروح، staff technique يروح، les dirigeants يروحوا، الوالي يروح، الادارات تروح، كلشي يروح، mais حنا نبقاو حنا ولاد غيليزان ونبقاو غيليزان، والحمد لله نموتوا على غيليزان، وتحيا غيليزان. مشاهدينا الكرام، بعد ما شفنا ركن مناصر من نوع خاص، نروحوا الان الفريق سريع غليزان، وبالضبط اللاعب فارس بن عبد الرحمن، احد اللاعبين اللي عنده مشوار غني يلعب في عده اندية جزائرية، وفي ركن نجم الاسبوع او لاعب الاسبوع، هذا اللاعب اللي راح يتحدث لنا على اهدافه الشخصية ولا مع فريق سريع غليزان. نروحوا نشوفوا فارس بن عبد الرحمن ونعاودوا نقول. فروك النجم الأسبوع، هذه المرة حصة من المدرجات سلطت الضوء على مدافع الفريق فارس بن عبد الرحمن، هذا اللاعب اللي لعب في عدة أندية حتى حط الرحال في سريع غليزان. نروحوا نتعرفوا عليه أكثر في هذا الفوز. بصحتكم خويا فارس، الجماهير حبوا يعرفوا شكون هو فارس عبد الرحمن، يعرفوا المسيرة تاعو. أولا شكون هو فارس بن عبد الرحمن؟ بن عبد الرحمن فارس، مواليد 11 أوت 1987. La carrière تاعي j'ai passé déjà mon carrière كيما نقولوا catégorie في سيدي عيسى، تاع سيدي عيسى مشينا. Bon après سيدي عيسى خدمت في une année et demie، ça fait 18 mois. رحت prêt للنهد، درت 6 mois في النهد en 2007. من النهد الحراش 3 ans. Après j'ai fait une année في CRB، après le CRB c'était في 2 ans. عاودت وليت النهد 6 mois. Bon un peu des problèmes تما et tout. عاودت رحت للبرج، عاودت وليت دوكا الغليزان cette saison هذه ان شاء الله. ان شاء الله نفرحوا les supporters هذا ان شاء الله pour faire des bons résultats ان شاء الله pour cette équipe هذه ان شاء الله. رغم كثرة العروض اللي تلقاها اللاعب من مختلف الفرق في القسم الأول والثاني، إلا أنه بن عبد الرحمن فضل اختيار فريق سريع غليزان. نشوفوا السبب اللي خلاه يختار هذا الفريق. تلاقيت المسيرين تاع سريع غليزان، يعني اقتنعت كما نقولوا بال يعني ال projet تاعهم تاع الفريق، يعني فريق شاب، جابوا des joueurs presque 18 joueurs 17 joueurs كاع جدد، تسمى c'est des joueurs jeunes كاع يتك، تسمى entre l'expérience c'est des jeunes، on a mélangé l'équipe الحمد لله. Je pense هذا واش كان خاصنا حنا، كان خاصنا l'efficacité قدام les buts. اليوم كانت عندنا l'efficacité، on a gagné avec un score. Je pense كانت عندنا l'efficacité هذه في كيما نقولوا كاع les matchs اللي لعبناهم، كنا كاع les matchs نربحهم بال score هذا، soit à l'intérieur او soit à l'extérieur. وعن الاهداف الشخصية تاعو مع فريق سريع غليزان، قال بن عبد الرحمن: ان شاء الله كما نقولوا je pense انا يعني à l'aise كما نقولوا في غليزان. ان شاء الله الا كانت كما نقولوا الاوضاع تسقمت في الفريق et tout، moi je préfère je continue مع l'équipe تاع غليزان jusqu'à la fin de carrière parce que je suis à l'aise، sauf les كما نقولوا problèmes financiers اللي في l'équipe. Il faut كما نقولوا les autorités تاع غليزان والرجال كما نقولوا اللي يحبوا الفريق تاع سريع غليزان، ان شاء الله يعاونوا كما نقولوا ال président، ويعاونوا اولا يعاونوا الفريق ماشي ال président، parce que soit عزي ولا اسمو c'est l'équipe تاع les supporters هذوما كاع تاع ال public، c'est pas تاع عزي ولا تاع بوهني. اما عن جماهير الفريق اللي دائما يساندوا سريع غليزان، قال فارس بن عبد الرحمن: كلمة واحدة فقط، هذا الانصار من ذهب، jamais des supporters كيما هذوما. بارك الله فيك. الله يحفظك. جمهورنا كريم، والآن نروحوا الركن تيفوات ومدرجات عالمية، وين خيرنا لكم أجمل اللوحات والصور لهذا الأسبوع من مختلف الملاعب العالمية. نخليكم تستمتعوا مع هذه الصور ونعاودوا نولوا.